سلام مشاهدينا أوفياء، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم ياسمينة، جبت لكم اليوم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف، اللي هي كيكه بالكريمه ديال الليمون، اللي كتجي زوينه بزاف، كتجي رائعه شكلا ومذاقا، وكتجي غنيه بالكريمه. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. كنتمنى ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم وبالجيم وبالبارطاج مع الناس والحباب اللي عزاز عليكم. وفرجة ممتعة، وغادي نبداو على بركة الله. بالنسبة للمكونات فاحنا كنحتاجو 2 بيضات يكونوا بحرارة المطبخ اولا من الثلاجة، يمكن لكم تجبدوهم وتستعملوهم عادي، كاين حتى شي مشكل. عندنا كاس ديال سكر سنيدة، غادي نخلطوا المكونات ديالنا مزيان حتى تنسجم العناصر فقط باليد. من بعد فغادي نزيد كاس ديال الزيت، غادي نكمل الخلط. نخلطو مزيان. من بعد غادي نزيد كاس ديال الليمون، وغادي نكمل عاوتاني نخلط جميع العناصر ديالي حتى ينسجم ليا الخليط. عندنا قبيصه ديال الملحه، وعندنا ساشي ديال الفاني، نخلطهم. من بعد غادي نزيد طحين، فغادي ناخد 2 كيسان ديال الطحين، كما شفتوا درت الصفايه وصفيت الطحين ديالي غربلتو. من بعد غادي نزيد 2 ساشي ديال الخميره الكيميائيه، 7 غرام، يعني عندنا 14 غرام. وغادي نخلط حتى تنسجم ليا العناصر مزيان وينسجم الخليط. نخلط هكا مزيان. صدقوني هاد البنات، هاد الكيكه هادي كتجي رائعه، غادي تجربوها وما غادي تسخاو منها، غادي توليو كل مره تعاودوها. كتجي غنيه بالكريمه. غادي نزيد النصف الاخر اللي بقالي، وغادي نكمل الخلط.
كما كتشوفوا الخليط ديالي كيجي على هذا الشكل هذا. غادي نزيد معلقه ديال الخل. السر ديال الخل كيخليها تجي خفيفه، كتجي منفوخ. دابا غادي نحضر معكم الكريمه. فغادي نحتاج كاس كبير ديال الحليب، كاس لاروب ديال الليمون، عندنا 2 معالق ديال السنيده او 3 معالق ديال السنيده، وبيضه ومايزينا. غادي ناخذ المايزينا كما قلت لكم، غناخذ كاسرونه غادي نحط فيها المايزينا، غادي نزيد بيضه، غادي نزيد القشور ديال الليمون، غادي نزيد السنيده ديالي 2 معالق ولا 3 معالق، فكيبقى على حسب الذوق. غادي نخلط المكونات ديالي مزيان. كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا، نخلطهم مزيان حتى ينسجموا. من بعد غادي نزيد داك نصف كاس ديال الليمون، عصير الليمون، وغادي نخلط. من بعد غادي نزيد داك الكاس الكبير ديال الحليب، ونخلط كلشي ونحطهم فوق البوطه على نار مهيله حتى يعقد ليا الخليط، وهكا كتصبح الكريمه واجده. غادي نخليوها حتى تبدا تعقد ليا. من بعد غادي نحيدوها من فوق البوطه، وغادي نزيدو معلقه ديال الزبده. فوالا البنات، ها هي الكريمه ديالي وجدات. كما قلت لكم غادي نزيدو معلقه ديال الزبده، وغادي نخلطوا المكونات كاملين. وغادي تخليوها تبرد شويه. من بعد غادي تصبوها فوق الكيكه. كيف ما شفتوا، ها هي الكيكه. ها كيف ما شفتوا درت المول ديالي، دهنته بشويه ديال الزبده والطحين. من بعد صبيت فيه الخليط ديالي. كما قلت لكم خاصكم تطلعوا يديكم الفوق وتخويو الخليط ديالكم باش كيجيكم هش وكيجي عامر. دابا غادي نحط الكريمه ديالي على هذا الشكل هذا، فهو شكل عشوائي على هذا الشكل. بهذه الطريقه هذه كتجي زوينه بزاف، كتجي رائعه، كتجي غنيه بالكريمه، كتجي هشيشه كتذوب في الفم. دابا غادي ندخلها الفران درجة حرارة متوسطة، غادي نطيبها من التحت. من بعد غادي نشعل الفوق غير تحمر شويه ونخرجها. فوالا البنات، ها هي الكيكه ديالي بعد ما طاوت، كتجي على هذا الشكل هذا، فهو شكل جميل ورائع. كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. فهي طريقه سهله ورائعه. غادي نقطع لكم طريف من الكيكه. ففي هذا الفيديو هذا انا صايبت 2 كيكات بنفس الطريقه وبنفس الكريمه، بنفس كل شيء. فالشكل اللي مغاير درتو في مول دائري. فوالا البنات، كما كتشوفوا فهي كتجي غنيه بالكريمه، كتجي رائعه وكتجي رطبه. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. فوالا البنات، كما كتشوفوا هي كتجي على هاد الطريقه هذه، على هاد الشكل هذا.
تجي غنية بالكريمة. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. اي فوالا البنات، هذا هو الشكل الثاني اللي قلت لكم. فهي طريقه كتجي زوينه بزاف، كتجي رائعه. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. كنتمنى ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم بالاعجاب وبالبارطاج مع الناس والحباب اللي عزاز عليكم. فكانت معكم ياسمينة، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتلاقاو في وصفات تانية ان شاء الله. دمتم بصحة جيدة والى اللقاء. شكرا لكم.